رسالتي للمنافقين اللي بيحيوا في السيسي وعبد الله من داخل قطاع غزة. طبعا انت منافق، ولولا انك انت مش منافق ما طلعت تحيي في واحد حقير نجس له سنتين بتآمر عليك وما زال، والايام الجاية حتكتشف انه اكبر عميل في الشرق الاوسط واكبر متآمر على قطاع غزة هو. لا اقتنع في السيسي ولا اقتنع في عبد الله النجس، هذول الاثنين ما لهمش عندي غير الصندل، اضربهم بالصندل على وجوههم. وبعدين اذا بدك تحيي، حيي اهل تونس الاحرار، حي اهل اليمن اللي ليل نهار بنضربوا بشتى انواع الاسلحة كانوا عشاننا. هم ما بدهم، اهل اليمن ما بدهم منا لا منا ولا بدهم منا شكوى. للامانة الشعوب الحرة اللي كانت تطلع في اوروبا وفي كندا وفي امريكا وين؟ ليش ما حييتوهم؟ ليش ما حييتوا كل حر شريف حارب عشاننا؟ ليش ما حييتوا التوانسة اللي خاضوا البحار عشاننا؟ ليش انتم بتسيبوا الشريف؟